مساء الخير واهلا بكم مره ثانيه. النهارده معادنا مع مجموعه من فريق مجددون. مجددون هو البرنامج اللي بيقدمه الداعيه دكتور عمرو خالد ومجموعه من الشباب تم اختيارهم بعنايه من مختلف الدول العربيه. مجددون بيتذاع على قناه المحور كل يوم اثنين الساعه 7 مساء. وطبعا عايزه اقول لكم برضو ان في اجزاء ما هياش موجوده بتبقى في الحلقه، ولكن بتبقى موجوده على موقع الدكتور عمرو خالد، وهنعرف منه بالظبط طبعا الموقع ويعني نتاكد من معلومه انه في طبعا اجزاء متذاعه عنده على الموقع، نتاكد من ده بعد شويه. عايزه اقول انه من شهر تقريبا من 4 أسابيع كنا التقينا مع دكتور عمرو وكان معاه مجموعه من المجددين اللي معاه في البرنامج وهم من دول عربيه مختلفه. المجموعه اللي كانت معانا المره اللي فاتت كانوا خرجوا، يعني كانوا 3، كان في الرابع ناقص، كان كل واحد فيهم خرج من يعني في تجربته في حلقته، وعرفنا كل واحد خرج ازاي. عايزه بس اقول انه النهارده المجموعه اللي معانا الحقيقه هم لسه ما خرجوش، عشان بس اللي متابع البرنامج ما يتخضش ولا حاجه، لا مكملين ان شاء الله، بس مش هنحرق المفاجاه ونقول مين قاعد للاخر ولا لا، ولكن هم لسه موجودين. احنا اخترنا ان هم يكونوا موجودين رغم ان هم لسه ما خرجوش من البرنامج، لانه 2 من المجددين الموجودين معانا النهارده هم من مصر، وفي 4 أسابيع اللي فاتوا في حلقتين اتعملوا في مصر، فبالمناسبه دي قلنا نشوف تجربه الشباب المصري داخل البرنامج. اسمحوا لي ارحب بيهم. معانا الدكتور عمرو خالد الداعيه الاسلامي. مساء الخير يا دكتور عمرو. اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. ومعانا هنبدا بقى بالسيدات دلوقتي كمان المجددين، نتعرف على الانسات. اولا معانا إيثار الكتاتني. وإيثار هي صحفية مصرية شابة حصلت على جائزة CNN لأفضل صحفية في أفريقيا، وحصلت على جوائز أخرى كمان هنعرف عنها منها، وهي من ضمن فريق المجددين. مساء الخير وأهلا بيكي إيثار. نور. أهلا بيكي. أهلا بيكي، منورانا. ومعانا الأستاذ خالد دياب، هو أصلا مهندس، وهو كل اللي متابعين يعني الأعمال السينمائية اللي موجودة في السينمات دلوقتي، أستاذ خالد هو مؤلف فيلم عسل أسود، وهو بالتأكيد يعني إنسان ناجح في شغله وليه عمل تطوعي هنعرفه هو ايه، غير كمان برنامج مجددين، وهو احد شباب المجددين. مساء الخير. اهلا بك. اهلا بك. ازاي حضرتك؟ معانا بقى الدكتور عمر حمدي. دكتور عمر في الاساس صيدلي، وفي نفس الوقت دارس سيناريو وعامل ورشه للسيناريو، وهو مؤلف ومعد برنامج مجددون. مساء الخير. اهلا بيك يا دكتور عمر. اهلا بحضرتك. اهلا بيك. يعني مجموعه دكتور عمرو الحقيقه النهارده حضرتك مختار لنا مجموعه منتقاه حقيقي جدا، فيعني عايزه حضرتك فعلا تقولي انت شايفهم ازاي بعد تجربه حضرتك معاهم. شوفي، انا عايز اقول لك حاجه. انا طول عمري بقول ان انا مؤمن ان الشباب العربي والشباب المصري دول حاجه جميله جدا، وان هم اغلى كنز بنمتلكه، وقلت الحكايه دي كتير. بس بعد ما بتحتكي قوي وبعد ما تعيشي معاهم تجربه، انا عشت مع إيثار وعشت مع خالد وعشت معاهم كلهم، تطلعي عندك حاجه، كلمه كبيره قوي اسمها الامل. الامل في بكره، الامل في الشباب دول، الامل في مصر، الامل ان شبابنا لسه مليان حيويه وخير، بس اديله فرصه. يعني بس مدي ايدك ودي فرصه وشوفي. والاكتشاف الاكبر ان مش انا اللي بديهم الامل، ده انا باخد منهم امل. للدرجه دي يا دكتور عمرو؟ والله عندك حقيقي امل يعني في الشباب في المستقبل بعد ما شفت التجربه مع الشباب اللي معاك عموما، وحتى ال3 الموجودين من مصر معانا النهارده. انت لما تبصي على إيثار وخالد وعمر وسنهم قد ايه، وكل واحد فيهم ابتدى في تخصص، وبعدين لانه جواه موهبه وعايز يطلعها اتنقل لتخصص تاني او ابدع في مجال تاني، لانه عايز ينجح ولانه مؤمن ان هو جواه حاجه حلوه. خالد مهندس وبقى سيناريست ما شاء الله كبير وناجح وفيلمه ناجح. إيثار بس هي ماشيه في سكه الصحافه من اول اليوم. عمر صيدلي. فانا فرحان بيهم وفخور بيهم يعني، ومتفائل بيهم كمان جدا جدا، وبيديكي انطباع يبقى الشباب المصري اكيد حلو قوي قوي. يعني انا بقولها لك، انا حاسس بيهم كده، ولما بسلم عليهم انتوا حلوين قوي. انت حاسس ان الشباب المصري فعلا في منه امل، ولكن محتاج فرصه يا دكتور عمرو؟ هل ما هوش واخد فرصه كافيه؟ طبعا محتاج فرصه، والدليل على كده بس من غير ما ازعلهم ان نصهم مغير تخصصاته. يعني هو ما كانش عارف هو هيبدع فين. لكن ما لقاش في الاول، تقصد حضرتك الايد اللي تدله يعني على الطريق اللي هو ممكن يبدع فيه. صحيح. لكن لانه نفسه ينجح،
خالد وعمر اكتشفوا موهبتهم، وانا على فكره ما انا كنت محاسب ورحت في اتجاه اخر. اقصد ان كتير قوي من الشباب المصري جواه ابداعات رائعه، بس ما حدش قال له انت موهبتك دي تروح فين او امكانياتك فين. اديله فرصه ومديله ايدك ووري له نور في الطريق وشوفي ابداعات رائعه. طب انا عايزه انتقل لايثار الكتاتني. ايثار يعني صحفيه ومؤلفه كتاب كمان، وكل شويه ما شاء الله نسمع عنك مسافره هنا تاخدي جايزه وهناك تاخدي جايزه. الله، طب وكمان مجددون، انا عايزه اعرف بتجيبي الوقت منين؟ يعني اليوم 24 ساعه حسب معلوماتي يعني. لا والله هو بجد انا كان دايما تفكيري هو اي الفرصه تجيلك، لو ان انا اقدر ان انا استغل الفرصه دي وفي نفس الوقت ما اخليش حاجه من حياتي تنزل، فان انا استغل فيها واستفيد منها. هو طبعا يعني صعب ان واحد يكون بيشتغل وبحضر ماجستير وبتعملي، بس يعني بتعملي 2 ماجستير كمان مش كده؟ مش واحد. بعمل ماجستير اداره اعمال وماجستير تلفزيون وصحافه رقميه. وهو صعب بس الحمد لله خلاص فاضل لي سنه واخلص ان شاء الله. بس هو فعلا لو الواحد نظمتي وقتك وحددتي لكل حاجه معينه الوقت بتاعها هتعرفي طبعا تعملي اكتر بكتير. وتجربه مجددون اظن اكتر حاجه انا استفدت منها، لاني انا كنت فاكره بقى قبل مجددون ان انا كده بعمل كتير. اما الواحد بيتحط في موقف وتشتغل تحت الضغط اللي احنا كنا فيه 3 ايام وانك تعمله، لا ان الانسان جواه فيه طاقه كبيره جدا وممكن يعمل اكتر من هو متخيله بكتير قوي يعني. طب انا عايزه اروح لخالد دياب. يعني استاذ خالد، انت دلوقتي اولا زي ما قلت كده ان ليك تجربه، اولا يعني سيناريست الحقيقه، وفعلا يعني عامل فيلم ما شاء الله، ربنا طبعا يوفقك، فيلم جيد جدا. وفي نفس الوقت عندي معلومات ان انت سافرت وقت السونامي مش كده؟ رحت تطوعت من اجل اغاثه المنكوبين. طب احكي لي حكايه السونامي دي وبعد كده نتكلم على مجددون. احكي لك حكايه السونامي دي في موجز. يمكن الموضوع ما خدش حقه قوي في الوطن، في مصر وفي الدول العربيه كلها. بيحصل تعتيم اعلامي يمكن عشان يعني نداري احنا قد ايه ما بنساعدش يعني حاجه زي كده. انا دخلت على الانترنت ووصلني معلومات او شفت حاجات على شويه سايتس ان عدد المنكوبين في السونامي كان 120,000 واحد، يمكن اكتر من اللي ماتوا في القنبله الذريه. وهم محتاجين اكتر حاجه مش المساعدات الماديه او مش الادويه والبطاطين والحاجات دي، فكانوا محتاجين معونه ناس تروح. بس فعلى الانترنت كلمت الصليب الاحمر وقلت لهم، كان هم الوحيدين اللي يقبلوا ناس يعني، وقلت لهم انا متطوع وكان معايا 4 اصدقائي. وفعلا الموضوع عباره عن قرار، خدت قرار. ايه اللي حفزك؟ يعني ايه اللي خلاك تاخد قرار زي ده من الاساس؟ والله حسيت ان يعني ده كانه اختبار. عندك فرصه تساعد حاجه في مشكله خطيره، يبقى ربنا استخدمك في حاجه، هتروح ولا لا؟ هل انت كان اصلا يعني من الناس اللي كتير مننا ممكن يبقى نفسه انه يعمل حاجه كويسه، نفسه انه هو يكون ايجابي بشكل ما ولكن مش عارف الطريق؟ هل اصلا كان عندك الاحساس ان انت عايز تعمل حاجه ومش لاقي الطريق؟ ما كلنا معظم ولا لما قريت الخبر وعرفت قلت عندها حب الخير وعايز اعمل حاجه وعايز احقق حاجه او اساعد الناس بطريقه ما، فلما يجي لك فرصه، هو ده السؤال، لما يجي لك فرصه بقى هتاخدها ولا هتكبر دماغك، ولا هتاخدها ولا تقول لا دول بعاد؟ يعني كان هو زي اختبار كده بالنسبه لي. قعدت هناك قد ايه؟ قعدت هناك 45 يوم. 45 يوم. وكان معاك بتقول 3 تانيين او 4 تانيين؟ يعني كان حصل لهم مشاكل، اللي راح واحد. انا في الاول رحت لوحدي لمده اسبوعين. بعد اذنك عايز اتفضل يا دكتور عمرو. من اسباب اختيار خالد في البرنامج التجربه دي، تجربه سونامي، لان احنا كنا بنقول احنا بنختار ناس في مجددون من شروط اختياره يكون له سابقه عمل خيري وتطوعي. انت جاي تعمل 13 حلقه عمل خيري وتطوعي وانت عمرك ما مارست. فلما لقينا خالد، ايه اللي وداك هناك يا عم؟ واخر الدنيا، واتصل بالصليب الاحمر قال لهم انا عايز اشارك معكم، وخد بعضه وسافر وقعد 45 يوم. ده عنده ايجابيه، ده ينفع. يعني دي من الاسباب الرئيسيه اللي اخترتوه علشانها يا دكتور عمرو. ده صحيح. طب صحيح. يعني دكتور عمر حمدي، زي ما قلت كده في البدايه، انت دكتور صيدلي ولكن كمان درست السيناريو في امريكا، مظبوط؟ وبعدين عامل كمان ورشه سيناريو. ايه العلاقه ما بين الصيدله والسيناريو؟ يعني ايه اللي جاب الاثنين على بعض؟ والله هي انا يعني كنت في كليه صيدله، وبعدين ثالث سنه في الكليه بدات اكتب، رابع سنه خامس سنه ابتديت احس ان انا اللي بكتبه ده ممكن يبقى اكتب دراما، ممكن اكتب مسلسلات او تلفزيون او افلام، ولكن محتاج ان انا اتعلم. فاستنيت لغايه ما خلصت، وبعدين جت الفرصه ان انا سافرت ودرست في امريكا، وبعدين خلصت دراستي وتفوقت فيها الحمد لله. فيعني هي جت كده ان الواحد يعني احنا بنرضع مع لبن الام الكليه اللي احنا هنخشها. يعني انا حتى لو قلت الاهل تقصد؟ يعني الاهل، وغير كمان ان الاهل بيبقى ليهم انفلونس، تاثير قوي.
فانا عايز اقول لك ان انا لو رجع بيا الزمن لساعه ما دخلت الكليه كنت هخش برضه كليه صيدله. انا مش متخيل نفسي حاجه غير ان انا بتعمل في المجال ده صحيح ولا لا؟ والله بتشتغل في الصيدله؟ انا حاليا مركز شويه على الكتابه والتاليف، ولكن بعمل دراسات في الصيدله، ويعني ما رميتهاش. يعني انت فيها وحاببها، ما انتش مش حاببها، بس انت حابب الصيدله وحابب بجانبها موضوع السيناريو. هو فعلا يعني انا في الاول ساعه ما درست السيناريو كنت قايل ان انا لا، انا عايز اركز سيناريو بس، هنسى الصيدله خالص. ولكن بعد ما درست سيناريو واشتغلت فيه شويه وقلت لا، يعني حلو برضو اللي انا درسته، يعني ما ارميهوش. انا ليا طرفه مع عمر حمدي. عمر طول ما هو قاعد في اي مكان في الدنيا قدامه اللابتوب بتاعه وقاعد بيعمل كده وهو بيتكلم مع الناس، عمال يجمع افكار من الكلام اللي الناس بيكتب من اللي هو شايفه قدامه. دكتور عمرو، ودي عجبتني قوي. يعني دي موهبه اكيد. قاعد بيتكلم معايا، قاعد بيفطر في رمضان، قاعد قدامه ناس بتلعب كوره وبتتكلم وياخد عبارات عشان هيستخدمها. فطول ما هو قاعد بيبص للناس وبيتكلم وايده شغاله. طبعا منظر في الاول كان بالنسبه لي منظر يعني مضحك شويه بس يعني اكتشفت قد ايه الانسان ده الثلاثه فيهم نفس الصفه، دؤوب. ودي الرساله للشباب المصري، المثابره يعني يا دكتور.